الله سبحانه وتعالى في القران الكريم تيخاطبنا وتيقول لك مثلا ها كيفاش غادي تجيو الزوجات ديالكم، ها كيفاش داير الجماع، جنبوا الدبور. وعائشة رضي الله عنها زوجة الرسول عليه الصلاة والسلام كانت تتحدث وتتروي على المعاشره ديال الرسول عليه الصلاة والسلام ليها كزوج، وكيفاش كانت يمازحها وكانوا كيغتسلوا من نفس الاناء. تجي تقول لي لا حكا راه لا حشومه ما خصناش ندويو في هادشي هذا. Normalement راه الوالدين خصهم يدويو مع ولادهم في هذا الموضوع. باقي عاقل في الاعدادي كان عندنا الدرس ديال التوالد عند الانسان، عرفتي كنا ديما تنشدو داك المقرر انا والدراري صحابي وكندوزو نيشان ليه ونبقاو نشوفو في ال corps ديال المراة وال corps ديال الراجل ونضحكوا هادي. وهادشي كان نمى عندنا واحد ال curiosité، واحد الفضول اللي كان ديما تيخلينا نتشوقوا ونتسناو امتى غادي توصل الاستاذة لذاك الدرس. ساعة استاذه واحد الفقرة واحد الدرس ديال التوالد عند الانسان اللي فيه شهر ونص نقزاتو ومشات لينا للتوالد عند النباتات. خصكم تعرفوا واحد الحاجة، راه ملي كنتجاهلوا هذا الموضوع هذا وكنقولوا حشومه راه كتخليو بنادم شنو تيدير، تيمشيو للمواقع الاباحية وتياخذوا واحد التصور اللي.